الارض اسولف لك يا ابو فاضل عودك ليش راد امك وعن طيبة نسب حرة ابونا من نشد عمك انت غايت منها ولها اليوم ضمك ابونا المثل هذا اليوم ضمك ضخر يا جدوم هاي الخيل هاي القوم هذي كربلة وصيت عودك هاي ساعته تابو قال يا زينب شني الخيل وتهمج اخوك وصارم بيدي وفن ليقحم خيمج وحق الحسن يا زينب وجبده وكسر ظل عمج لخلي جموع هطشار وخلي النايحة بكل دار وخلي كربلة تذكار وخلي الناس جيل جيل ما ينسى.